بان لي حلاق، دخلت لقيتها حلاقه. مزيانه فرنسا. جلساتني فوق الكرسي، حطت لي يديها هنا، قالت لي نحيد لك les points noirs. قلت لها fais comme chez toi. قالت لي ندير لك pédicure. قلت لها fais comme chez toi. Manucure، fais comme chez toi. وصلت لي الرجليه، قالت لي ندير لك la cire. قلت لها الا كان في مصلحتي ديري. السيدة قادت لي الامور. عرفتي كيفاش كتحسن لك بعدا؟ كتقول لك oui، attends un peu، oui، à côté، oui. ما يمكنش، انا 25 عام وانا تنحسن عند ويشو تيحسن لك بحال ما وتيهضر تيهضر. ود الفقيرة داوه، فوزيه راه طلقات، يلا حطاتها واحد الطوموبيله. دابا الهضرة الهضرة الهضره. السيدة وصلت ليا اللحية وهي تقول لي monsieur، et pour la barbe؟ قلت لها effacez-le. قالت لي pardon؟ قلت لها ال corbeille، mademoiselle. عرفتي اللي قتلاتني؟ مني بغات تحسن ليا، جبدات الفوطه من الميكه ديالها، باقا جديده، حسنات. مني سالات وهي تلوحها في ال poubelle، وانا نتفكر الفوطه ديال الحلاق اللي عندنا في الدرب، كيمسح بها الجاجه، كينش بها على الدبان، كينشف بها طوابقو. مني كيكملها وكيجملها كيحطها تشمش. عرفتي مني تتشدها وتتنفضها، سيدي موسى سيدي موسى. السيدة قادت لي الامور. مني بغيت نخلصها قلت لها شحال؟ قالت لي 100 اورو. عاد عرفت الحلاق اللي في الدرب علاش ما كيبدلش الفوطات.